حتى انت غادي يكون فيطح في راسك هذاك السؤال ديال علاش هذوك رجال الاعمال وهذوك المليارديرين ما يمشوش لشي جزيره وصافي يعيشوا حياتهم حيت عندهم بزاف ديال الفلوس، وما كتبغيش تفهم لك علاش بهذيك الثروه كامله اللي عنده وكيستريسي الا كان شي مشكل وكيدير مشاريع جديده، وفي الداخل ديالك كتقول كون كنت بلاصتو كراني في احسن قنت دابا جالس متكي ودايرين بيا الخدم وكناكل اللي بغيت. وهادشي اوتوماتيكمون كيبين بلي راك باقي ما فاهمش واحد الحاجه، ما حدك كدير هذاك الشيء اللي كدير في حياتك دابا على قبل الفلوس ما عمرك غادي دير الفلوس، ونهار تولي كدير شي حاجه اللي كتستمتع فيها فحال هذاك الملياردير اللي باقي كيمشي للشركه مع 6 الصباح وباقي كيدير في البروجيات، ديك الساعه بلا ما تفكر في الفلوس هما غادي يجيو حتى لعندك.